السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله سي لا تروازيام بارتي تاع لي غلوسيد، وهذه هي لا دانيير بارتي. دونك ننصحكم تشوفوا لا بروميير لا دوزيام بارتي باش تنجمو تكونوا اجور تشوفوا هذه لا تروازيام بارتي. الو لا فيديو تاع اليوم راح نهضروا على لي بروبريتي فيزيكو شيميك تاع الخصائص الفيزيائية والكيميائية تاع لي زوز. نبدو بالخصائص الفيزيائية اللي هما عندنا 4. عندنا لو بوفوار سكرون واللي هي القوة تاع التحلية ولا هذيك القوة اللي تعطينا المذاق الحلو. عندنا لا سولوبيليتي اللي هي الذوبانية ولا القابلية تاع الذوبان. عندنا لو بوفوار روتاتوار شفنا في لا فيديو الأولى اللي هي القابلية على تغيير اتجاه الضوء. وعندنا لو سبيكتر دابسوربسيون اللي هو الطيف تاع الامتصاص تاع الضوء. بور لي بروبريتي شيميك أو الخصائص الكيميائية عندنا 3. عندنا لا ستابيليتي دي زوز معناتها الاستقرار تاعهم. عندنا لي بروبريتي دو à la fonction carbonylique ou bien la fonction carbonyle. وعندنا لي بروبريتي دو à la présence de la fonction alcoolique. دونك رايحين نبدو بلي بروبريتي فيزيك. نبدو بلو بوفوار سكرون اللي هو قلنا القابلية أو قوة التحلية تاع لي زوز. دونك هذه الخاصية مش مقتصرة على لي زوز فقط، عندها هذه الخاصية تاني كاينة في الأحماض الأمينية أو لي زاسيد أميني كيما لا غليسين، عندها ان غو سكري ولا عندها مذاق حلو. ماتنون بور لا سولوبيليتي ولا الذوبان تاع لي زوز. Les os sont solubles dans l'eau et capables d'établir des liaisons d'hydrogène. معناتها les os عندهم قابلية تاع الذوبان في الماء وقادرين يكونوا روابط هيدروجينية. العكس ذلك عنده ils sont insolubles معناتها ما يذوبوش في les solvants apolaires كيما l'éther mais ils sont solubles dans le méthanol. هذه pour la solubilité. Maintenant pour le pouvoir rotatoire رايحين نشوفوه en détail هو لو سبيكتر دابسوربسيون. قبل ما نروحو نشوفوهم اون ديتاي بغيت نقول واحد الملاحظة. دونك تو لي زوس عندهم ان بوفوار روتاتوار سوف لو ديهيدروكسي اسيتون اللي ما عندهاش ان بوفوار روتاتوار. دونك لو بوفوار روتاتوار مرتبط بال لا كيغاليتي و بيان لي كربون اسيميتريك. شفنا هاد الامر شفناه في الفيديو الاولى. شفنا سي كوا كربون اسيميتريك، شفنا سي كوا لا كيغاليتي. راني داير لي ليان تاع لي دو بروميير فيديو في ديسكريبسيون. دونك بوركوا لو ديهيدروكسياسيتون ما عندهاش ان بوفوار روتاتوار ولا نو ديفي با اون لوميير بولايزي. علاش؟ باسكو كما راكم تلاحظوا هنايا عنده صح عنده زوج روابط مع الاو. عنده الرابطه الاولى والرابطه الرابعه متشابهين فيما بيناتهم، عندهم سي اش دو او اش سي اش دو او اش. دونك كاين محور تناظر، كاين تناظر بيناتهم معناتها كاين اون سيميتري. il est pas asymétrique معناتها il ne dévie pas la lumière polarisée. نجو نشوفو دروك en détail le pouvoir rotatoire. دونك c'est la capacité أو القدرة تاع لي زوز دو ديفي معناتها عندهم القدرة باش يحرفو ولا يديرو الانحراف تاع اللوميير بولاريزي معناتها الضوء يكون موجه في اتجاه مستقيم اليمين ولا اليسار سلو لا لوا دو بيو. دونك لا لوا دو بيو هادي اش تقول الفا اللي هذا هنا الفا هي الزاوية الفا في ظروف معينة. تي هي طومبيراتور درجة الحرارة ولامدا هي لونغور دوند ولا طول تاع الموجة تساوي الفا على ال في سي. الفا هذا تاني زاوية هما في زوج زوايا. هذه الفا سي كاركتيرستيك معناتها خاصة بكل عوز، معناتها كل عوز عنده الفا تاعه. بار اكزومبل لو الفا دي غلوكوز عنده الزاوية تاعه كاركتيرستيك تاعه بلس 112 معناتها زائد 112 درجة. لو بيتا دي غلوكوز عنده زاوية تاع زائد 18 درجة. كل عوز عنده زاوية محددة تاعه. هنا تبقى هذه الفا هذه اللي نحسبوها ولا اللي نقيسوها في شروط التجربة. الفا هذه تكون متعلقة بيان سور بالفا كاركتيرستيك تاع الاوز اللي انا نتعاملو معاه بلا لونغور وبالسي.
سي لا كونسونطراسيون. لا لونغور هادي شاهي، لا لونغور هي لا لونغور تاع هاد لا كيف ولا هاد الوعاء ولا هاد الحوض. سي لا كونسونطراسيون دو لا سوليوشن او التركيز تاع المحلول تاعنا. هادي المعادله بصفه عامه. دروك نجو نشرحوا هاد الشيما هنايا. هنا عندنا اون لومب ولا منبع ضوئي. هنايا عندنا فلتر. هذا لو فلتر شي يدير يخلي تمر ضوء احادي اللون، يفوت هنايا على بولاريزاتور اللي راح يوجه في اتجاه نيشان، يمر على هاد لا كيف، وهنايا ترى لا ديفياسيون سوا اغوش سوا ادروات، ورايحين نلاحظوها هنايا ونحسبوها. دونك هنا عندنا كاع لي بارامتر. عندنا ال، عندنا لا كونسونطراسيون اللي حنا رانا نحوسو عليها، وعندنا الفا. دونك نديرو سي مجهول، سي نبدلو هنا في بلاصة الفا. دونك سي تساوي الفا على ال في الفا كاركتيرستيك تاع لوز. الفا هنايا الاولى هذه اللي نحسبوها في نقيسوها في شروط التجربه. الفا هنايا سي كاركتيرستيك تاع لوز. دونك نلقاو سي لو بلو نورمال. دونك لو بوفوار روتاتوار هذا علاش نهتمو به؟ هذا لو بوفوار روتاتوار كما شفنا نحسبو به لا كونسونطراسيون. هذه سي تكنيك او تقنيه يستعملوها في لي لابو داناليز ولا مخابر التحليل باش يلقوا تركيز تاع اللوز او تاع السكر هذا في هذاك المحلول. لو سبيكتر دابسوربسيون تاني تقريبا نفس الشيء. تاني هنا عندنا منبع ضوئي. هنا عندنا هذا موشور اللي راح يدير لنا الطيف تاع الضوء، يخليه يمر موجة لونية واحدة. تفوت هنا على تاني هذه لاكيف. قبل عندنا ديافراغم باش يخليه يمر غير شعاع واحد. تفوت على لاكيف. هنا عندنا ديتيكتور. هنا عندنا افيشور. ديتيكتور هنا مستشعر. هنا عندنا افيشور اللي هو اللي راح يبين لنا ولا نقرأ عليه العدد. دونك لو سبيكتر دابسوربسيون سي لا كاباسيتي دابسوربي، معناتها يمتص ولا ديمينيو ينقص لانتونسيتي من الشدة تاع ان فيسو دو لوميير مونوكروماتيك. هنا تاني هذه لا ميثود نستعملوها ولا هاد لا تكنيك نستعملوها تاني باش نحسبو لي كونسونطراسيون تاع لي زوز في لي سوليسيون. نديرو قبل محلول شاهد اللي نعرفو لا كونسونطراسيون تاعه. اي زيرو تبقى ثابته. راح يكون عندنا الشاهد الاول اللي نلقو لانتونسيتي تاعه اي 1، والمحلول تاعنا اللي انا بين نحسبو لا كونسونطراسيون تاعه نسموه اي 2. دونك اي 0 على اي 1 ولا اي 1 على اي 0 مضروبه في سي 1 ماذا تساوي اي 0 على اي 2 في سي 2. دونك تاني كيما الاولى نديرو بطريقه الثلاثيه، نجبدو سي 2 نديروه مجهول ونحسبو لا كونسونطراسيون تاعنا او التركيز تاعنا تاع المحلول. هادو دي ميثود يستعملوهم في لي لابو داناليز او مخابر التحليل. هادي بور لي بروبريتي فيزيك او الخصائص الفيزيائيه. ماتنون بور لي بروبريتي شيميك او الخصائص الكيميائيه عندنا لا ستابيليتي دي زوز او الاستقرار تاعهم. نبدو اون ميليو اسيد. دونك في الميليو اسيد ولا الوسط الحامضي لي زوز سون ستاب اون ميليو اسيدولي، معناتها في وسط حامضي يكون ممدد، معناتها التركيز تاعه يكون خفيف قليل بزاف. لي زوز سون ستابل معناتها مستقرين ما يصرالهم حتى تغيير. او ميليو اسيد كونسونطري اي هاشو معناتها في وسط حامضي يكون مركز ودرجة الحرارة تكون مرتفعة. لي زوز سون ديزيدراتي اون فيرفوران معناتها تصرالهم ديزيدراتاسيون، تخرج منهم موليكول تاع H2O اون فيرفورال. ها هما لي ديريفي فيرفورال. دونك شاك اوز يعطينا فيرفورال كي لوي كوريسبون، معناتها غلوكوز يعطينا فيرفورال تاعه، غالاكتوز يعطينا فيرفورال تاعه، مانوز يعطينا فيرفورال تاعه. هادو لي فيرفورال ينجمو يرياجو مع دي برودوي دو كولوراسيون. دونك كل واحد يعطينا لون تاعه مع لي رياكتور هادوك. دونك باش نديرو الكشف على الغلوكوز نحطوه في ميليو اسيد كونسونطري اشو. دونك تصرالها ديزيدراتاسيون فيرفورال، نحطو لو برودوي كي ديتيكت هذاك لو فيرفورال. اذا كاين كولوراسيون معناتها عندنا غلوكوز في هذا المحلول ولا هاد لا سوليسيون. هذا لو ميليو اسيد. مانتنون بور لو ميليو الكالين. لو ميليو الكالين هو وسط قاعدي. دونك لي سوليسيون الكالين ديليي معناتها المحاليل القاعديه اللي تكون ممدده ا تمبيراتور امبيونت معناتها في درجه حراره
محيطة تاع المحيط اللي نديرو فيه التجربة تاعنا. ترى عندنا ايزوميزاسيون نيفو دو كربون انوميريك دو كربون فوازان. معناتها ايزوميزاسيون راح يتغير بين الكربون انوميريك اللي بورت لا فونكسيون سوا الديد سوا سيتون وبين لو كربون فوازان تاعه اللي يكون مجاور له سون موديفي لو ريست دو لا شين بلا ما تصرى تغيير في البقية تاع الكربونات الاخرين معناتها C3 C4 C5 et C6. Donc on aura soit une interconversion d'un aldose et un cétose correspondant ou l'inverse معناتها من aldose يروح cétose ولا من cétose يروح aldose, soit une hyperémisation. Donc l'interconversion كما رانا نشوفو هنايا من aldose ل cétose. Donc هنايا لو H تاع ال OH و لو H هنايا راه مرتبط مع C طلعو لفوقا يعطونا CH2OH وهنايا C بقى يشكل رابطة ثنائية مع الأو. دونك من الدوز للسيتوز ولا تاني من سيتوز للالدوز. دونك هاد التفاعلات ترى في كلا الاتجاهين ريسيبروك ولا اون ايبيميزاسيون. دونك لانتركونفيرسيون باغ اكزومبل من الجلوكوز يروح للفركتوز ولا من الفركتوز يعاود يولي الجلوكوز ولا تاني من المانوز يروح فركتوز ولا من فركتوز يروح المانوز. هادي بور لانتركونفيرسيون. كما قلنا هاد التفاعلات هذه دير فايفي معناتها تروح دير التفاعلات في كلا الاتجاهين. معناتها قادر نروحو ننطلقو من الجلوكوز نروحو للفركتوز نعاودو نوصلو للمانوز. دونك بين الجلوكوز والمانوز سي دي زيبيمير كما شفناهم في لا فيديو بريسيدونت. دونك هذه pour la stabilité des os en milieu alcalin. Maintenant, pour les propriétés dues à la fonction carbonylique ou bien la fonction carbonyle, on a la réduction, on a l'oxydation. قبل ما ندخلو فيهم en détail, la réduction et l'oxydation en biochimie يتعاملوا مع ذرة الأكسجين مع ذرة الهيدروجين. L'oxydation معناتها نقولوا un produit صرات له une oxydation معناتها سواء اكتسب ذرة أكسجين سواء فقد ذرة هيدروجين. هذه l'oxydation en biochimie. La réduction العكس. Donc la réduction en biochimie معناتها un produit صرات له réduction معناتها فقد أكسجين ولا اكتسب هيدروجين. هذه pour la réduction et l'oxydation en biochimie. عندنا دركا la réduction elle est par voie chimique qui est irréversible ou par voie enzymatique qui est réversible. Par exemple هنا عندنا le glucose صرا له une réduction تاع la fonction aldéhyde تاعه. دونك هنا لا فونكسيون aldéhyde رايحة تكتسب 2 تاع الأش ذرتين تاع هيدروجين. دونك صرات له هنايا ريدكسيون والجلوكوز ثاني كاع تاعنا صرات له ريدكسيون. بور لوكسيداسيون عندنا لوكسيداسيون دوس عندنا لوكسيداسيون بوسي. لوكسيداسيون دوس معناتها elle touche juste la fonction aldéhyde et l'oxydation poussée elle touche et la fonction aldéhyde et la fonction alcool primaire qui est portée par le C6. Pour l'oxydation douce, donc elle conduit à la transformation معناتها تشكلنا من l'aldéhyde تاعنا un acide aldonique. Par exemple le glucose راح يعطينا l'acide gluconique. هنايا ها هو عندنا 5 glucose. donc تصرى له une oxydation راح يكتسب أكسجين في لا فونكسيون aldéhyde تاعه. دونك غادي يولي COHO الباقية ما راح يتغير فيها حتى شيء. دونك يعطينا ان اسيد الدونيك اللي هو تاع الجلوكوز نسموه اسيد جلوكونيك. دونك هذا بور لوكسيداسيون دوس. ماتنون بور لوكسيداسيون بوسي قلنا التوش اي لا فونكسيون aldéhyde اي لا فونكسيون alcool primaire معناتها C1 و C6. دونك لا فونكسيون alcool primaire et la fonction aldéhyde sont oxydées en fonction acide. دونك فوالا هنايا نفس الشيء كما صرا في C1 كما شفنا في l'oxydation douce. Maintenant pour la fonction alcool primaire اش راح يصرى لها؟ رايحة تفقد 2 تاع الأش وتكتسب O1. دونك اكتسبت O وفقدت 2 H. دونك c'est une oxydation. هذه pour les propriétés dues à la fonction carbonylique. Maintenant pour les propriétés dues à la présence de la fonction alcoolique. La fonction alcoolique كما شفناها تكون portée par le C6. عندنا l'estérification et l'oxydation.
pour les sérifications donc ester ماشي يجي ولا بالعربية استر يجينا من اسيد والكول معناتها يجينا من حمض وكحول. دونك هنايا السيريفيكاسيون هادي هادوش لا فونكسيون الكوليك معناتها رايحين نزيدو ان اسيد اللي هو لاسيد فوسفوريك H3PO4. شي يعطينا قادر يعطينا دي زيستر مونوفوسفوريك دي زيستر ديفوسفوريك و des esters polyphosphoriques. Donc, un exemple d'un ester monophosphorique, le glucose 6-phosphate. Donc, le glucose 6-phosphate, c'est une molécule de glucose. Donne une réaction avec l'acide phosphorique, maintenant, PO4. Donc, on a un glucose 6-phosphate. On a le fructose 1,6-diphosphate. On a un C1, on a une réaction à l'acide phosphorique ou C6 on a une réaction à l'acide phosphorique donc c'est un radical de phosphate. C'est un fructose 1,6-diphosphate هذا pour les esters diphosphoriques et le même exemple قادر يكون عندنا des esters polyphosphoriques يكون عندهم عدة تفاعلات ولا عدة plusieurs atomes de carbone يديروا هذيك la réaction مع l'acide phosphorique. Et pour l'oxydation de la seule fonction alcool primaire كما شفناها في la diapo précédente, mais هاد الخطرة elle touche juste la fonction alcool primaire. Donc c'est presque comme l'oxydation poussée. L'oxydation poussée elle touche et le C1 معناتها le carbone anomérique et le C6. هنايا هادي l'oxydation elle touche juste le C6 donc كما شفنا في la vidéo précédente. هنا نورمالمون يكون عندنا CH2OH معناتها فقدنا 2 H واكتسبنا O1 معناتها سي اون اوكسيداسيون فيها اكتساب تاع اكسجين وفقد تاع هيدروجين. دونك فوالا هادي لا فيديو تاع اليوم وهادي سيتي لا ديرنيير بارتي سور لي غلوسيد. دونك هادو هما لي غلوسيد اون جينيرال. ان شاء الله راح ندخلو في دوطر شابيتر لي ليبيد اي لي بروتيين. دونك نيزيتي با باش تابونو في لاشين تاكتيفو لا كلوش تبارطاجو تاني هاد لا فيديو مع صحابكم اذا عجبتكم الا لقيتوها ايتيل. اي دونك فوالا السلام عليكم. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.